كتسمعوني tout le monde؟ وي كنسمعو. très bien. دونك كما شفنا في لي دو فيديو اللي كنا درنا في الحصه الفايته على جيستيون دابروفيزيونمون، دونك كنا هضرنا على لا مانيير كيفاش غادي نحسبوا لا كادونس اوبتيمال هي ان ب لا ميثود ويلسون. وكنا شفنا اخر حصه اللي هي الحصه الثانيه ديال جيستيون دابروفيزيونمون، كنا شفنا كنا كنهضروا شويه على ستوك دو سيكوريتي والديلي دابروفيزيونمون، وكنت لكم بلي راه كاين تقريبا واحد ليكزامان ديال البروف كيخصكم تعرفوا كيفاش تصاوبوا البيدجي اون كونتيتي كونستانت ولا بار بيريود كونستانت، سا ديبون داكشي اللي غيسول لكم. دونك باش تفهموا مزيان كاين هاد ليكزارسيس، هو راه ديجا كان اكزامان، كاين هاد ليكزارسيس راه كاين نيت عندكم في لي سيري ديال مسيو مسعودي، دونك غادي نخدموه غتفهموا مزيان كيفاش كنصاوبوا البيدجي بار كونتيتي كونستانت ولا بار بيريود كونستانت. داكوغ. وراه تقريبا كاينيش عنده لي زيكزامان، الا كان غيسولكم البروف لي زيكزامان على جيستيون دابروفيزيونمون راه غيسولكم بحال هذا التمرين هذا، كيحط بحال هادشي كيعاود خوف. دونك نبداو. عندنا لا سوسيتي ابرو كومونيك سي بروفيزيون مونسيال دو كونسوماسيون دو لا ماتيير ان اون كيلوغرام بور لاني ان. دونك عندنا واحد العام، دونك فوالا لا كونسوماسيون اون كونتيتي. قال لك اسيدي هنا في جونفيي غادي كونسومي 500، فيفري 500، باغ لا سويت 800، افريل 800، 900 حتى لفان ديال العام. دونك هذه هي لا كونسوماسيون انويل اون كيلوغرام. جا قال لك اودي عاوتاني لي كونسوماسيون او ديبي دو ليكزارسيس ان بلس 1 العام الجاي سو بريزونت كوم سويت. العام الجاي كان عطانا جونفي قال لك اودي غير كونسومي 500، فيفري 500، مارس 800 وافريل 800. لي زانفورماسيون اللي عطانا سوبليمونتير قال لك اودي لو ستوك. وي دابا كتسمعوني؟ وي نخليها تقطعت ليا لابيل. سي بون دابا مزيان؟ دونك فوالا كيما قلنا لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي عطانا البروف، عطانا ان ستوك انيسيال في ديبي دو جونفي تيليف ا 2600 كيلوغرام. قال لنا بلي لو كو دو باساسيون دون كوموند هو 770 درهم. قال لنا لو كو دو لا ماتيير بروميير اي دو 32 درهم الكيلوغرام باش كتقام علينا اللي بغينا نشريو الكيلو. وزادنا لو طو دو بوزيسيون دو ستوك سور لا بيريود هو 10%. وزادنا هاد لي زانفورماسيون لو ديلي دو ليفريزون هو 2 موا، يعني ملي كتلونسي لا كوموند من بعد شهرين كتوصلك لا كوموند. وقال لنا il en souhaite conserver un stock de sécurité représentant un mois de consommation. حنا خصنا ديما نعودو نريزيرفيو شهر ديال ستوك دو سيكوريتي، يعني خص السلعه توصل وتبقى جالسه في لا سوسيتي بوندون ان موا كوم ريزيرف. غنشوفوا هذا الشيء في البيدجي. دونك لا كيسيون نيميرو 1 اللي طلب لنا البروف قال لنا ديتيرميني لا كادونس دابروفيزيونمون اوبتيمال. شحال غتساوي لنا هنا لا كادونس دابروفيزيونمون اوبتيمال سولون لا ميثود ويلسون؟ ان شحال كيفاش غنحسبوها؟ جذر مربع. شنو قلنا في لا فورمول؟ كنديروا لا كونسوماسيون ياك، لا كونسوماسيون باش اون فالور غادي نضربوا في لوطو اللي هو لوطو دو بوزيسيون وكنقسموا على شحال؟ على 200 سي بي لو كو دو باساسيون. دونك الا جينا نطبقوا هذا الشيء التمرين شحال غيساوي لينا؟ وي دونك عندنا لا كونسوماسيون اون فالور. شنو هي لا كونسوماسيون انويل ديال هذا العام؟ هذه هي لا كونسوماسيون اون كونتيتي. دونك خصنا نجمعوا. ديروا دابا عندكم في الكالكولاتريس شحال غيجيب لينا 500 كيلو في جونفي اللي غنكونسوميو زائد فيفري زائد مارس افريل وانت غادي حتى لفان العام. شحال من كيلوغرام غتجيب لينا؟ الله يا ربي الله. دونك عندنا 500 زائد 500 800 900 حتى لفان العام. شحال جات لينا؟ 4700.
7700. دونك 7700 كيلو ياك. Oui. دونك الا بغينا لا كونسوماسيون اون فالور فاش غادي نضربو؟ Le taux de coût de possession, 10%. لا ماشي لو كو دو باساسيون ولا دو بوسيسيون. هاد لو كو دو باساسيون شنو كيعني؟ بور باسي اون كوموند، باش نجيبو الكوموند كتكلفنا 770 درهم للكوموند. دونك حنا شنو قال لنا؟ قال لك لو كو دو لا ماتيير بروميير، كل كيلو شريناه شحال كيكلفنا؟ 32 درهم. يعني شنو هي لا كونسوماسيون اون فالور؟ هو 7700 كيلو اللي شرينا، وكل كيلو 32 درهم. داكوغ. يلا غادي تعطينا لا كونسوماسيون اش اون فالور. عاد غادي نضربو فاش؟ في لوطو. شنو هو لوطو؟ اللي عطانا بروف لو كو دو بوسيسيون هو 10%. كما قلنا تقدر تضرب دابا في 10 وتقسم على 100 اللي هي 200 اش. دونك 200 مضروبه في لو كو دو باساسيون. شنو هو لو كو دو باساسيون؟ قال لك بور باسي اون سول كوموند كتكلفنا 770 درهم. دونك 770 درهم اللي كتكلفنا كل كوموند، وكتلقى لو نومبر دو كوموند. داكوغ. دونك فوالا لا كونسوماسيون انيوال اون فالور راه هي حسبناها 7700 مضروبه في 32 درهم شحال درتينا. دونك هاد لا فالور هذا اللي كاين هنا غيجيب لنا 246400 درهم. دونك كما كتلاحظوا راه درنا لا فورمول ديال ويسون عطاتنا 4 ديال لي كوموند. دونك هاد لا سوسيتي شحال خصها دير من كوموند في العام؟ 4 كوموند. كما قلنا قبيله تمرين هذاك اللي عطانا هنايا لو ديلي دو ليفغيزون و ستوك سيكوريتي غينفعنا غير في البيدجي، ما كنقدروش يعني ما عنده فاش ينفعنا في لا ميثود ويلسون. لا ميثود ويلسون الي كلير. لا ميثود ويلسون كنخدموها باش نعرفوا لو نومبر دو كوموند اوبتيمال، شحال من كوموند نقدروا نديروا في العام، وكنحتاجوا فيها غير لا كونسوماسيون اون فالور، لو طو دو بوسيسيون و لو كو دو باساسيون. هادشي اللي كنحتاجو. حتى لهنا مزيان ياك؟ سي بون؟ وي. عندكم شي كيسيون؟ دابا زيروا معايا هاد البيجي. شي الا فهمتوا هاد البيجي تقريبا راه الشابيتر كامل راه تهناو منه بحال هكا كيحطوا بروف ليكزامان. إذا قال لك اسيدي بريزونتي لو بيجي دي زابروفيزيونمون دون لي دو زيبوتيز. شنو هي ليبوتيز الاولى؟ فرضا درنا واحد البيجي بار كونتيتي كونستانت. فرضا درنا واحد البيجي بار بيريود كونستانت. نبداو بالاولى. بغينا نديرو واحد البيجي بار كونتيتي كونستانت. يعني شنو كتعني بار كونتيتي كونستانت؟ حنا نورمالمون لا كونسوماسيون ديال العام شحال كتكلفنا؟ 4700 كيلو ياك؟ داكشي اللي كيكلفنا في العام. شحال من كوموند غادي نديرو في العام؟ 4 ديال لي كوموند. دونك الا شدينا 7700 وقسمناها على 4 شحال غتجيب لنا؟ ها هي عندكم هنايا شفتوها؟ دون سوكا لا كونتيتي كونستانت 7700 قسمنا على 4 جابت لنا 1925 كيلو. شنو كتعني دابا 1925 كيلو؟ شنو كتعني هادي؟ وي سي كو في كل كوموند غادي نلونسيوها شحال غادي نجيبو؟ 1925 كيلو. دونك الكوموند الاولى غنلونسيوها ونجيبو 1925 كيلو، الكوموند الثانيه 1925 كيلو، الكوموند الثالثه كذلك، الكوموند الرابعه كذلك. لان شنو قال لك؟ قال لك باغ كونتيتي كونستانت. كونتيتي كونستانت شاك كوموند غتلونسي لا ميم كونتيتي، نفس الكونتيتي اللي كاينه عندك. اسكو فوزافي كومبري بعدا هاد لا نوسيون هادي؟ انت كتعرف شحال غتكونسومي اون كيلوغرام. دابا هنا ردوا معايا البال اون كيلوغرام، حيت حنا كنبغيو نشوفوا شحال من كيلو غنجيبو بالكيلوغرام. دونك غنشدو 7700 كيلوغرام. ها هي فين جبناها من قبيله من لو كالكول اللي كنا حسبنا قبيله. هذه ديال هذا العام كامل. هاد ان بلس ان ما عندنا ما نديرو بها دابا، مازال من بعد نقول لكم فين غتنفعنا. حنا دابا كنشوفوا غير لاني ان. دونك جا قال لنا البروف فرضا بغينا نديرو واحد البيدجي باغ كونتيتي كونستانت. عرفنا حنا باللي راه 7700 كتكلفنا كنكونسوميوها في العام كامل، وغادي نديرو 4 ديال لي كوموند. دونك شاك كوموند نيسيسيت ولا غادي نعيطو
ب 1925 كيلو. ارى لك اسيدي دابا نرسموا داك الطابلو اللي هو البيدجي. ها هو الاسونسيال عندنا 4 ديال لي كوموند خصنا نديروهم في العام. بون الا جينا لا كيسيون نيميرو 2 كما ديجا قلت لكم لا كيسيون نيميرو 2 راه كيطرح حتى في ليكزامان. هذا راه كيسولكم عليهم في ليكزامان، يقدر يسولكم على هذه، يقدر يسولكم على هذه، يقدر يسول عليهم جوج. دونك قال لنا بريزونتي لو بيدجي دي ابروفيزيونمون دون لي دو زيبوتيز. فرضا درنا واحد البيدجي باغ كونتيتي كونستانت ولا باغ بيريود كونستانت. غنشرحوا دابا شنو كيعني هذا. نبداو بالاول. الا بغينا نديرو البيدجيزاسيون سولون لي دو زيبوتيز، نبداو بلا بروفيزيونمون باغ كونتيتي كونستانت. شنو كيعني كونتيتي كونستانت؟ حنا عارفين باللي كنكونسوميو بوندون لاني 7700 كيلوغرام. دونك الا كنا غادي نديرو 4 ديال لي كوموند، دونك 7700 اللي كنحتاجو مقسومه على 4 ديال لي كوموند غتجيب لنا 1925 باغ كوموند. دابا هاد 1925 اش باغ كوموند. دونك فوالا. دونك ليسونسيال الا كنا حنا غادي نكومونديو فلاني 4 كوموند وكنحتاجو 7700 كيلوغرام. دونك شاك كوموند نيسيسيت ولا غادي نعيطو على 1925 كيلو، هي لا كونتيتي كونستانت. هاي حيت بغينا نخدمو بلا كونتيتي كونستانت، يعني الكوموند الاولى نعيط على 1925، الكوموند الثانيه 1925، الثالثه الرابعه انسي دو سويت. دونك هذا هو اللي كيتسمى البيدجي. دونك هذا الطابلو كيتسمى البيدجي، كتبين فيه فوقاش غادي دير لا كوموند وشحال غير خصك ستوك اكسيتيرا. دونك نبداو. عندنا جونفي حتى ديسمبر، عندنا ستوك انيسيال، لا كونسوماسيون، ستوك فينال، ليفريزون، ستوك فينال ريكتيفي من بعد ما كتجيك شي كوموند، لا دات دو ليفريزون ولا دات دو كوموند. دونك نبداو بجونفي. ستوك انيسيال فاش يلاه بغينا نقولوا بسم الله في بدايه العام شحال كان عندنا في ستوك انيسيال. لو ستوك انيسيال في البروميي جونفي هو 2600 كيلو. داكوغ. دونك ها هي بدينا بها. دونك 2600 كيلو شحال غادي نكونسوميو من كيلو. دونك لا كونسوماسيون، هاد لا كونسوماسيون هاد السطر هذا كاملو راه هو هذا، هي لا كونسوماسيون ديال هاد العام. هاهي 500 في جونفي، 500 في فيفري، 800 في مارس انسي دو سويت. دونك هذا غنحطو كامل كوبي كولي. دونك 2600 في جونفي غادي نكونسوميو 500 كيلو. شحال غيبقى لينا في ستوك فينال؟ غادي تبقى لينا 2100 كيلو. دونك اشنو كندير انا؟ عرفتي دابا هادشي ديروا ليه انت بحال شي بوت حانوت، بحال شي دروغري. كتقول دابا 2100 كيلو اللي كاينه عندي انا في جونفي واش غادي تكون كافياني في فيفري؟ ياك ما غاديش نتحسب، ياك ما غيخصوني لي كيلوغرام ا كونسومي في لو موا بروشان. دونك كيبان لكم باللي في الشهر الجاي غادي نكونسومي غير 500 كيلو. دونك راه 2100 كافياني، دونك ما غادي ندير لا كوموند لا حتى شي حاجه. دونك بما ان 2100 كافياني في الشهر الجاي غادي نكونسومي وغادي يشيط مازال الخير. دونك سي با لابيل انني نكوموندي. دونك لا ليفريزون في هذا الشهر هذا ما غيوصلني والو. دونك ديك 2100 كيلو اللي كانت عندي هي 2100 اللي شاطه دابا. دونك الشهر الجاي هاني عاوتاني باش غادي نبدا ستوك فينال ديال جونفي غادي يكون هو ستوك انيسيال ديال لو موا بروشان. بديت عاوتاني 2100 في الشهر الجاي، شحال غادي نكونسومي؟ 500 كيلو. شحال غتبقى ليا؟ غتبقى ليا 1600. دونك 2100 ناقص 500 غتبقى ليا 1600. دونك 1600 غادي نهز عاوتاني عيني في لا كونسوماسيون ديال لو موا مارس وغادي نشوف في لو موا مارس انا عارف باللي غادي نكونسومي 800 كيلو. دونك 1600 كافياني باش انني نكونسومي. دونك سي با لا بين عاوتاني نلونسي شي كوموند، ما كاين لاش توصلني شي ليفريزون في فيفري. علاش؟ لان في مارس ما غاديش نطيح لا غيبتور. دونك سي بون 1600 اللي كاينه عندي في فيفري غتبقى هي نيت 1600 اللي كاينه غنبدا بها الشهر الجاي. الشهر الجاي لا ميم شوز عاوتاني كتبقى غادي بنفس البرانسيب بنفس هاد اللعيبه هادي بحال سي ان جو، بحال انت كتبوت حانوت وصافي كتبقى تحسب. دونك 1600 ناقص 800 غتبقى لي 800 كيلو. دونك 800 كيلو شنو غادي ندير؟ غنهز عاوتاني عيني في الشهر الجاي غادي يبان ليا بلي غادي نكونسومي 800 كيلو في الشهر الجاي. ولكن هنا غادي ندير واحد اتونسيون، واحد علامه استفهام. شنو هي؟ سي كو راه 800 اللي كاينه عندي
يلا غادي يضرب ليا شهر 4 كامل وغادي يخوى ليا ستوك. دونك في شهر 4 غادي نطيح في لا ريبتور. دونك شنو هو الحل؟ الحل هو هذا. غنجي دابا لهنايا بحال هكا غادي نرسمو واحد الخط باش يبان لينا. دونك عندي جونفي، عندي فيفري، عندي مارس، عندي افريل. دابا حنا افوت خافي فوقاش غادي يخوى لينا ستوك؟ جينيرالمون عندي جونفي شهر واحد، عندي فيفري شهر جوج، عندي مارس، عندي افريل. بقيت غادي خدام من جونفي ما عنديش مشكل حتى بقات ليا واحد 800 كيلو في مارس. ها هي. دونك هنا واحد 800 كيلو اللي كانت شايطه ليا، كنت هي اللي غادي نبدا بها في افريل وغادي نكونسومي 800 كيلو. دونك في لافان ديال افريل غادي يخوى ليا ستوك. دونك في لافان ديال افريل غادي نطيح في سكون ابيل لا ريبتور ستوك. يعني شنو هو الحل؟ خصني نوجد السلعه دافونس، ماشي نبقى جالس حتى يخوى ستوك عاد نبدا كنقلب عيط للفورنيسور اكسيتيرا. علاش؟ لان لا كوموند راه سا فا برون دي طون. بحالاش كما قال لنا البروف هنايا، جا قال لك اودي راه لو ديلي دو ليفريزون اي دو 2 موا. راه السلعه سيل فو بلي فيرمي لو سون. دونك السلعه فاش كتكومونديها راه لا ليفريزون كتجيك على شهرين. Et l'on souhaite conserver un stock de sécurité représentant un mois de consommation. وملي كاع توصل السلعه خصها تبقى كما قلنا في ستوك شهر، ستوك دو سيكوريتي. يعني دونك قلنا عندي لا كونسوماسيون ديال جونفي فيفري مارس، بقات ليا واحد 800 كيلو غادي نديباني بها في افريل. في اللافان ديال افريل غادي نطيح في لا ريبتور ستوك. دونك شنو هو الحل؟ الحل هو انه نلونسي لا كوموند ديالي. شنو قال لي البروف هنا؟ قال لي بلي عندي 2 موا دو ليفريزون هو الديلي هو الوقيته، وكنقول بلي خصني نريزيرفي ان موا دو ستوك دو سيكوريتي. يعني اشنو كيبان ليا دابا افريل هنا فاش خصني نتحنسر، هنا فاش غادي نتحنسر بليدو، هنا فاش غادي نحتاج السلعه غنحتاجها في اللافان ديال افريل. يعني السلعه فوقاش خصني نلونسيها افوت خافي؟ لا كوموند فوقاش خصني نلونسيها؟ في لافان جونفي. اكزاكتومون تري بيان. دونك اللافان ديال لافان جونفي. جونفي. دونك الا جينا هنا اللافان ديال جونفي، ها هو اللافان ديال جونفي ولا البدايه ديال فيفري. دونك عندي شهرين ديال ديال ديلي دو ليفريزون، والسلعه غادي نلونسي لا كوموند من البدايه ديال فيفري ولا اللافان ديال جونفي. غنلونسي لا كوموند من هنا، عندك شهر جوج كامل، شهر 3 كامل، هذه هي شهرين ديال ديلي دو ليفريزون. والسلعه غتحط ليا في اللافان ديال مارس، ولا تحطات ليا السلعه في اللافان ديال مارس خصها تبقى في الشركه مده ديال شهر. هذا هو اللي كنعنيو به ان ديلي ديال 1 موا دو ستوك دو سيكوريتي. بمعنى اخر ديما شوف انت البوان ديال لا ريبتور ستوك ورجع بشهر شهور، فيها شهرين ديال ليفريزون وفيها شهر خصها تبقى السلعه واجده. علاش؟ لان فرضا الا درنا الليفريزون من هنايا، لونسينا لا كوموند من هنا، الا لونسيناها في مارس، دونك مارس عندك شهر مارس، شهر افريل، ها هي شهرين ديال ليفريزون. ولكن هنا كاين لو ريسك. شنو هو لو ريسك؟ يقدر يتعطل عليا فورنيسور ولا شي حاجه وما توصلنيش السلعه، وانا السوق غادي يخوى عندي في افريل. دونك شنو هو الحل؟ ديما على تيساع. انا كاع اش غادي ندير؟ لونسيها في فيفري مارس باش توصل ليا في اللافان ديال مارس، وتبقى بعدا كنشوف فيها جالسه حتى اللافان ديال افريل وديك الساعه نخدم بها. دونك كما كتلاحظوا هنا في مارس لا دات دو كوموند فوقاش خصني نلونسي لا كوموند؟ 31 جونفي، لا فان ديال جونفي ولا بدايه ديال فيفري بحال. دونك الا لونسينا لا كوموند دات كوموند الا لونسينا في 31 في 1 غتضرب شهر جوج، شهر 3 كامل. دونك فوقاش غادي توصل لينا لا دات دو ليفريزون؟ غتوصل لينا في 31 شهر 3. دونك السلعه وصلت هنا في اللافان. يعني دابا شحال ولا عندي في ستوك؟ عندي ستوك فينال 800 كيلو اللي كانت شايطه عندي من مارس، ها هي غادي نزيد ليها السلعه اللي يلاه دخلت دابا لا ليفريزون. شحال ديال السلعه دخلات؟
كما قلنا في كل كوموند غتوصلني 1925 كيلو. دونك 800 زائد 1925 شحال عطاتنا؟ عطاتنا في ستوك 7000 ولا 2725. دونك دابا هاد 2725 هي باش غادي نبدا شهر 4. ها هي شهر 4 عاوتاني نبقاو عاوتاني غادي 2725 غنكونسومي 800 راه تبقى ليا 1925. دونك غادي نهز عيني 1925 كافياني ماي. دونك سي با لابيل انني نلونسي شي كوموند ولا محمد. شي بريزون. وي نعم. اسمح لي باش نعرفوا بان شهر افريل غنكونوا نكون ديجا خاصنا لا كوموند، بحكم اننا كنشوفوا كل شهر كنشوفوا الشهر اللي من بعدو. او هانتي انا خصنا نكوموندي في 2020. وي جي كومبري تا وي. كيسيون. بين 2600 كيلو اللي كانت عندي في جونفي كونسوميت 500 بقات 2100 ياك. كنهز عيني في فيفري غنكونسومي 500 ما عنديش مشكل. 2100 كافيه الشهر الجاي ياك. هانتي وي. الشهر الجاي عاوتاني 2100 كونسوميت 500 بقات 1600. كنهز عيني عاوتاني في الشهر الجاي غنكونسومي غير 800 ما عنديش مشكل. 1600 باش غنبدا الشهر كونسومي 800 شحال بقات؟ 800. دابا هنا كيبان لك باللي 800 اللي شايطه عندنا في مارس يلا غتكفيني في افريل. دونك انت عندك 800 في ستوك فينال. الا كونسوميتي في افريل كله راه ما يبقى لك والو. ها انت هاي كتبتها لك هنايا ها هي 800 وي. كيلو. وي هنا. وي بالنسبه لهنا البارتي فهمتها، مي حنا كما قلت لك احنا خصنا نكومونديو جونفي ياك، في لافان جونفي وفي بداية فيفري. اي مي حنا ما عرفناش في ديك الفتره بان في افريل يكون عندنا البروبليم بان خصنا نكون عندنا واحد الكونتيتي ديال السلاف قبل داك ملي كيكون عندنا شهر قبل. دابا حنا مي حنا ما عرفناش في شو. ولكن بلاتي دابا هادي دابا تبداي معايا ماشي كاين ديال ما عرفناش. حنا اول حاجه بعدا عندنا لا كونسوماسيون ديال العام كامل. ها هي شتيها هادو كلهم سوسون دي بريفيزيون. هذا كونسوماسيون اللي جبناها حنايا. كيفاش انا غادي نجي وغادي نقول لك باللي راه الشهر الجاي غادي نطيح في لا غيبتور؟ راه البروف عطاها ليا في التمرين. راه قال لك اودي راه الشهر الجاي ها هما سوسون دي بريفيزيون. قال لك راه الشهور الجايين ان كونسومي 500 في جونفي في جونفي 500 في فيفري مارس 800 افريل 800. دونك حنا عارفين شنو غادي نكونسوميو. وكنجي دابا انا كنضرب حسابي كنقول انا الا كانت عندي 2600 كونسوميت 500 غتبقى لي 2100 ماشي مشكل. كونسوميت 500 تبقى 1600 ماشي مشكل. كونسوميت 800 بقات لي 800 هدا عليا. 800 اللي شايطه في مارس راه الا جاب الله كونسوميت في افريل غادي تكمل ليا في افريل. دونك اللافه ديال افريل غادي نطيح في زيرو. دونك بما انه انا عارف لي بريفيزيون ديالي حيت الا ما كنتش انا عارف شحال غادي نكونسومي في الشهر الجاي راه يمكنش ندير انا يمكنش ندير هاد لابروفيزيونمون. وهادشي دابا كلشي راه غير توقعات فهمتيني. عفاك دابا واحد الكيستيون. واش دابا هذيك الكونسوماسيون اللي كنديرو حنايا بالنسبه لونتربريز واش كتكون غير بريفيزيوني يعني لونتربريز اللي وشنو كنا كنقولوا شحال هادي راه كيقول لك اودي لا سوسيتي ابرو كومونيك سي بريفيزيون مونسيال. ها شحال غادي نكونسومي في الشهور الجايين. وهاد لي بريفيزيون ملي جبناهم عاوتاني ديجا كنا خدمنا جيستيون دو فونت وكنا كنتوقعوا شحال غادي نديرو. دونك ملي كتوقع شحال غادي تبيع كتوقع شحال غادي تنتج كتوقع شحال غتشري كلشي هادشي راه غير توقع فهمتوني. دابا حنا باش كنديرو دابا هكا غير كنتوقعوا باش ما نطيحوا في لومبان. واش دابا شي واحد فيكم الا بغى يدير شي مارياج الا بغى مثلا كاين عندكم شي مناسبه ولا شي حاجه واش غير كتجيو كتقول يلاه نوض راه مولين الدار كيهز واحد الوريقه بالستيلو كيقول لك يلاه عيط لفلان شحال غادي يجينا شحال غادي نديرو كيحسبوا في الورق. دونك ملي كتحسب انت في الورق هذوك هما اللي كيتسموا لي بريفيزيون. كنديروا لي بريفيزيون ديالنا عاد كنجيو لا رياليتي اشنو وقع. وهذاك لا ديفيرونس بيناتهم هو اللي سميناه ليكار. هو الشابيتر الاولى اناليز دي زيكار. يعني انت دابا حنا جيت عندك انا وقلت لك ها شحال غادي نكونسومي في الشهر الجاي. ايوا دابا شوف انت اناليزي ليا. دونك بما انه شايطه ليا 800 كيلو في مارس وانا عارف راسي باللي في الشهر الجاي غادي نكونسومي 800. دونك 800 يلاه غادي نديباني بها شهر افريل غادي نطيح في لا غيبتور في اللافان ديال افريل. باينه واش اللافان ديال افريل غادي يخوى ليا ستوك. شنو هو الحل؟
الحل اللهم نكوموندي من فيفري، البدايه ديال فيفري، باش شهرين ديال ليفريزون وتحط عندي السلعه وتبقى شهر ديال ستوك سيكوريتي، باش حتى لا قدر الله تعطل عليا الفورنيسور ولا كانت شي كونسوماسيون اكسيليري ما نتحنسرش. واش نقدر نكون جاوبت لكم على لا كيسيون تاعكم؟ هاد لا كونسوماسيون كلهم سون دي بريفيزيون. سي بون جو باس. بريباس. لي زوتر ça marche. اوكي سا مارش. تري بيان. دونك مشينا عاوتاني شهر 4، قلنا باللي راه شهر 3 راه جات ليا الليفريزون، وصلت ليا السلعه 1725، جمعتها مع داكشي اللي كان باقي هو 2725 كيلو اللي كاينه. بديت بها يا لالا شهر 8 شهر افريل، كونسوميت 800 بقات 1925، كنهز عيني في ماي دونك 1925، وانا في الشهر الجاي يلاه غادي نكونسومي 900 دونك كافياني ماشي مشكل. دونك 1925 غادي نكونسومي 900، شحال غتبقى 1025. دونك غادي نهز عيني عاوتاني في جوان، بان ليا بلي 1025 كافيه شهر 6. دونك بحال ملي كيكون كافي ما كنكوموندي ما كندير والو 00. دونك 1025 الا كونسوميت الشهر الجاي ها هي 1025 غادي نبدا بها شهر 6. الا كونسوميت 800 شحال غتبقى ليا في اللفان ديال جوان؟ 225 كيلو. وانا شحال غادي نكونسومي في الشهر الجاي؟ 500. دونك شنو هو الحل؟ نكوموندي في لافان ديال مارس. لافان ديال اكزاكتومون. لافان مارس. حنا نرسموها دابا هنا غتبان لكم. هاهي لحقنا هنا شهر 4 ياك، ها هو ماي، ها هو جوان، ها هو جوي. دونك بقينا غاديين. شهر 5 ما عندناش مشكل، شهر 6 ما عندناش مشكل. حنا قلنا باللي في شهر 6 هذا هو شهر 6. شحال كاين عندي هنا ديال السلعه في ستوك فينال؟ شحال شاط ليا؟ 225. دونك 225 ستوك فينال، وانا في جويي غادي نكونسومي 500. دونك هاد 225 ما كافيانيش. اشنا هو الحل؟ الحل هو لونسي لا كوموند باش اللفان ديالاش بلوتو اللفان ديال شهر 6 نكون ديجا السلعه واجده عندي بشهر قبل. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي نحيد الشهر ديال السيكوريتي. هاهو حيت دابا انا شوفوا ديما دير واحد شوف فوقاش خاصك السلعه، ديما بغيتي تقضيو عليها. بحال دابا هنا شوف فوقاش انت غتحنسر، بحال دابا هنايا فوقاش غنتحنسروا حنايا؟ غنتحنسروا في اللفان ديال افريل، هنا فاش غيخصني السلعه. دونك رجعت لشهور، فيها شهر ديال السيكوريتي، فيها شهرين ديال الكوموند. عاوتاني هنا فوقاش تخصني انا السلعه؟ جوان شيطه ليا 225 وجوي غنكونسومي 500. دونك انا السلعه خصها تكون خصني نبدا بها، يعني خصها تكون واجده ديجا كاينه في اللفان ديالاش ديال شهر 6. دونك بما انها خصها تكون واجده في اللفان ديال شهر 6 نحيد الشهر ديال سيكوريتي ونزيد شهرين ديال الكوموند. يعني فوقاش بالضبط خصني نلونسيها في واحد في شهر 4 باش تدوز شهر 4 كامل وشهر 5 كامل وتحط عندي هكا. دونك الا تحطات عندي شنو غادي ندير؟ غنخدم بها عاوتاني، عندي شهر ديال السيكوريتي وديك الساعه اون كومونس. سي بون سي بون. هما يعني ها نتوما ديما شوفوا كيما قلت لكم بغيتو تقضيو على هذه، قلب على البوان فاش غتحنسر نتايا، فوقاش غيخصك الفلوس، فوقاش غيخصك السلعه. دونك حنا فوقاش خصنا السلعه خصها تكون واجده عندنا في اللفان ديال شهر 6، حيت كما قلنا حنا شهر 6 قادين غرض. علاش؟ لان في شهر 6 بادي ب 1025 كيلو، غادي نكونسومي 800، غتبقى ليا 225 كيلو. هذه هي اللفان ديال شهر 6. هو 225 كيلو غنبدا شهر 7 خصها تكون السلعه واجده. شنو كتعني السلعه واجده؟ السلعه ديجا وصلت لينا، ها هي شهر ديال ليفريزون، يعني انا اللي كنت غنحتاجها في اللفان ديال 6 دونك خصها بعدا تكون واجده عندي
شهر قبل تكون جات. دونك ها هو شهر ديال السيكوريتي. دونك هنا فاش غنحتاج السلعه رجع شهر ديال السيكوريتي ورجع شهرين ديال ليفريزون. دونك كما كتلاحظوا فوقاش غادي نلونسيو لا كوموند غنلونسيوها من لو 1 افريل باش تضرب شهر 4 وشهر 5 وتوصل ليا في لو 1 جوان، توصل ليا في البدايه ديال شهر 6 باش دوز داك الشهر ديالها اللي هو شهر السيكوريتي وتحط عندي السلعه في لا فان ديال افريل ونبدا بها في شهر 7 ان شاء الله. دونك كما كتلاحظوا يعني 800 1025 كونسومي 800 بقات عندي 225 في شهر 6 غتوصل ليا السلعه. دونك 225 زائد 1925 شحال غادي يكون عندي في ستوك؟ دونك من بعد 10 دقائق ودخلوا لابليكاسيون ياك. دونك الا زدنا 225 زائد 1925 غتعطينا 2150 فاش وصلت لينا السلعه. دونك لاحظوا معايا عاوتاني هاد 2150 غنبدا بها عاوتاني جويي، غنبداو بها شهر 7 حيت كانت عندي 225 اللي شايطه على ليفريزون اللي وصلات، 225 على ليفريزون اللي وصلات 2150 غنبدا بها شهر 7. نبدا عاوتاني كنكونسومي في شهر 7 500 غتبقى ليا 1650 غنهزها يعني ما عنديش مشكل حيت غنكونسومي في شهر 8 غير 100. دونك سي با لابيل توصلني شي ليفريزون دابا 1650 هي باش غنبدا الشهر الجاي كونسوميت 100 غتبقى 1550. 1550 شنو كيبان لكم؟ قضيه غرض سبتمبر. دونك ما كاين لاش ليفري شي حاجه دابا غنبدا ب 1550 غنكونسومي 1000 شنو غيبان لكم عاوتاني؟ غتشات لينا 550 اللي شايطه في شهر 9 شنو كيبان لكم؟ غادي نتحنسروا في الشهر الجاي حيت اكتوبر غنكونسومي 800. انا ناقصه اكتوبر. سمعتك نعم؟ وي سي بون. دونك غنجيو عاوتاني شهر 7 8 هذا هو اوت هذا هو سبتمبر. دابا هنا شوفوا معايا تبعوا معايا مزيان كي غادي ندير ليها. دابا انا فوقاش غادي نتحنسر كنقلب على التحنسيره كما قلنا باللي راه سبتمبر كانت عندي 1550 كونسوميت 1000 غتبقى شايطه ليا 550 كيلو في اللفان ديال اش في اللفان ديال سبتمبر. هنا غادي تكون عندي شايطه غير 550. دونك ما نقدرش نزعم على الشهر الجاي لان الشهر الجاي اللي هو اكتوبر غنكونسومي 800. هاد الشهر هذا غنكونسومي 800 يعني انا التحنسيره ديالي هنا فاش خاصني السلعه باش 550 نزيد ليها على داكشي اللي وصلني ونبدا الشهر الجاي بلا ما نتحنسر في السلعه. دونك بما انها غنتحنسر انا في هاد البوان يعني غادي نرجع بشحال؟ غنرجع ب3 شهور. ديك 3 شهور شنو فيها؟ الا كنت انا غنتحنسر في اللفان ديال سبتمبر اول حاجه خص السلعه تكون واجده عندي شهر قبل. ها هو شهر السيكوريتي يعني خصها تكون واجده عندي في بدايه ديال سبتمبر. بما انها خصها تكون واجده في بدايه سبتمبر خصني نلونسي لا كوموند شهرين قبل. يعني بالضبط فوقاش خصني نلونسيها من لو 1 جويي. شفتيها دات كوموند غنلونسي لا كوموند من واحد في شهر 7 باش تضرب شهر 7 كامل وشهر 8 كامل هو الديلي دو ليفريزون. غتوصل ليا السلعه فينتا دات دو ليفريزون غتوصل ليا في لو 1 سبتمبر. دونك قلنا شهر 7 شهر 8 غتوصل ليا في لو 1 سبتمبر. السلعه غتبقى 1 موا دو سيكوريتي وديك الساعه نقدر نبدا شهر 10 ما عنديش مشكل. يعني فوقاش غتوصل لك السلعه غتوصل لك في سبتمبر. السلعه غتوصل لنا في سبتمبر. دونك كما قلنا 550 اللي شاطت ليا من سبتمبر على ديك السلعه اللي كاينه في ستوك 550 زائد 1925 شحال غتعطينا؟ غتعطينا 2475. دونك 2475 نبدا بها ماشي مشكل في شهر 10 ونكونسومي 800 غتبقى ليا 1675. غنهز عاوتاني يعني في الشهر الجاي غنكونسومي غير 500 ما عنديش مشكل. دونك سي با لابيل باش نلونسي شي كوموند دابا ولا توصلنا شي حاجه. دونك 1675 الا كونسوميت 500 شحال غتبقى عندي؟ 1175. ما عنديش مشكل عاوتاني في الشهر الجاي غادي نكونسومي غير 500 نبدا عاوتاني الشهر الجاي ب 1175. الا كونسوميت 500 شحال غتبقى ليا؟ 675. دونك شنو كتلاحظوا؟ شحال من كوموند درنا دابا في العام؟ افوت خاوي شحال من كوموند درنا؟
درنا غير 3 كوموند. كوموند. وحنا شنو كنا كنقولوا قبيله؟ شحال من كوموند خصها دير الشركه؟ 4 4 كوموند. دونك واحد الكوموند ديالاش يلا العلماء ديال لاني اللي فات. برافو ديال ان برافو. لا لا العكس السابقي ديال ان بلس ان. الله يرحم لك الوالدين. زائد النقاط هذه اللي توات دابا ديال العام الجاي. شفت العام الجاي غنتحنسروا عاوتاني. انا شنوني راه غالبا ملي غادي نجي نحسبوه غتلقاو باللي الكوموند ديال العام الجاي جونفي فيفري مارس افريل غادي نكونوا لونسيناهم في شهر 12. غنحسبوها دابا. انتم دابا شوف واخا ما كاينش الكماله دابا هنايا غنحط لكم دابا انا هكا يبان لكم ياك شويه شنو بغيتي نكبر البيسي. دونك ها هو جونفيي ديال ان بلس ان وهذا فيفري تاشاني ما عنديش ليسباس. دونك شحال غادي نكونسوميو؟ غنكونسومي في جونفي 500 وفيفري 500. دونك ندير انا غير ديال جونفي وندير غير ديال فيفري. دونك غنكونسومي 500 وغنكونسومي عاوتاني هنا 500. وانتم الا بغيتو تعاودوا التمرين كملوا ديروا مارس ديروا افريل. دونك شنو كيبان لكم 675 اللي كاين عندي دابا هنايا مالها كافياني في العام الجاي ياك؟ كافيه في جونفي ديال العام الجاي. دونك هي باش غادي نبدا وي 175 ما عنديش مشكل. دونك الا كونسوميت 675 شحال غتبقى ليا؟ غتبقى ليا 175. دونك شنو كيبان لكم 175 وانا باغي ندخل الشهر الجاي شحال غنكونسومي؟ 500 كيلو. دونك غتخصني السلعه ياك؟ يعني فوقاش غادي نتحنسر انايا؟ ديما شوفوا معايا فوقاش غنتحنسر. غنتحنسر في اللافان ديال جونفي العام الجاي. فيفري لا في اللافان ديال جونفي يعني في البدايه ديال فيفري. اجروا ليها بحال هكا. دابا هذا هو جونفي ها هو. دابا هذا هو جونفي ديال ان بلس ان. وي دونك كما قلنا حنا دابا جونفي قضينا غرض. علاش؟ لان جايب معايا انا 675 كيلو من العام الفايت. بديت العام الجاي كونسوميت 500 يعني جونفي قضيت غرض بقات لي غير 175. دابا في اللفان ديال جونفي بغيت عافاك ندير كيسي بورطابل في الشهر باش يتشارج عليا. دونك قلنا اللفان. دونك قلنا اللفان ديال جونفي هنا فاش غنتحنسر فاش غندخل الشهر الجاي وانا ما عنديش السلعه كلها. دونك البلاصه فاش غادي تحنسر رجع 3 شهور قبل. رجع بشهر ديال السيكوريتي ورجع بشهرين ديال الكوموند. دونك هنا فوقاش غادي نلونسي لا كوموند انايا؟ لونسي لا كوموند فوقاش؟ نوفمبر. في الاخر ديال اكتوبر بدايه ديال نوفمبر في الاخر ديال اكتوبر. دونك هنا راه غادي نلونسي نوفمبر يعني في 1 شهر 11 هي لا دات 2. دونك بلوتو ماشي هنا فاش خصني ندير دونك غنلونسي لا كوموند في لو 1 نوفمبر باش تضرب الشهر شهرين. دونك فوقاش غادي تحط ليا؟ غتحط ليا في اللفان ديالاش ديال ديسمبر. يعني هنا غادي نلقاو ريوسنا تقريبا السلعه غتوصل لينا هنايا. يعني هنا 1 شهر 11 باش توصل ليا في 31. يعني كتلاحظوا هذا العام شحال من كوموند درنا؟ درنا 4 ديال لي كوموند. درنا 4 ما درت كوموند لونسينا كوموند الاولى 31 في شهر 1
والاخرى 1 في شهر 4 والاخرى 1 في شهر 7 والاخرى لونسيناها في 1 في شهر 11 باش هاد 1 في شهر 11 يلا تجينا في اللفه ديال ديسمبر ونبداو بها العام الجاي باش عندنا 4 ديال لي كوموند. دونك هذا هو البيدجي بكونتيتي كونستانت. وهنا كنريزيميو دابا هذا الريزيمي هاو ليفريزون او الكوموند. فوقاش لونسينا الكوموند الاولى جونفي ها هما لي كوموند اللي كاينين جونفي. وفوقاش لونسينا الكوموند الاخرى افريل. فوقاش لونسينا الكوموند الاخرى جويي. دونك فوالا قلنا بلي هاد الطابلو هذا كي ريزيمي لينا تقريبا الطابلو الكل الفوقاني. دونك هنا راه عندنا الكوموند شحال من كوموند درنا. دونك قلنا 4 وحده درناها في جونفي وحده درناها في فيفري وحده درناها في سبتمبر بلوتو درنا وحده في جونفي وحده في افريل ودرنا وحده في جويي ودرنا وحده في نوفمبر هنايا. والليفريزون فوقاش كتوصلك السلعه هذه اللي كنا لونسينا في 31 في شهر 1 فوقاش وصلت لينا في مارس. هي كيجي حتى لمارس كيقول لك بلي ليفريزون مارس غتوصلك السلعه. الاخرى كنا لونسينا في افريل فوقاش وصلتنا جوان كيجي حتى لجوان كيحط لك هنايا البوان بلي راه توصلك السلعه. هذه اللي كنا لونسينا في 1 في شهر 7 كيجي حتى لسبتمبر وكيحط لا ليفريزون. دونك هو ديك الاخر راه ما دارهاش. هاي راه زدت لكم انا هنايا. لا كونسوماسيون خلاص راه باينه. لا كونسوماسيون ديال العام كله راه كيحطها ها هي. وستوك فينال راه كيجي حتى ستوك فينال ديالو داكوغ. بيان سور ستوك فينال ريكتيفي. هذا شنو كاين ستوك فينال ريكتيفي؟ ستوك اللي كان عندنا زائد ديك السلعه اللي وصلات. ها هي اكزاكتومون زائد ليفريزون. ها هي 2100 1600 2725 1925. دابا هذا هو اللي كيتسمى لابروفيزيونمون باغ كونتيتي كونستانت. شنو كاين كونتيتي كونستانت؟ كنلونسيو الكوموند الوقت اللي كنحتاجوها وكنجيبو 1925. ارى لك دابا نمشيو ليبوتيز الثانيه. هاد المره قال لك وي هذه ديال الكونتيتي كونستون. هذيك 1920 اللي كان لونسيو ملي كتخصنا لا كوموند. هذيك دابا هي اللي كتسمى لا كونتيتي كونستون. وي كونتيتي كونستانت. ها هي كما كتلاحظي غنشدو 7700 اللي كنكونسوميو في العام كامل وغنقسمو على 4 ديال لي كوموند. شحال غتجيب لينا؟ 1900. ها هي يعني هذا 1925 ما قطعتش. كاد 1925 هي ديك الكونتيتي اللي كونستون يعني ما كتبدلش. ها هي 1925 1925 1925 كونتيتي كونستانت ما كتبدلش كتبقى 1925 1925. سي بون. دابا ندوزو للثانيه. قال لك هاد المره سيبوزون كو هاد الشركه هادي بغات دير البيدجي ولكن باغ بيريود كونستانت. شنو كاين باغ بيريود كونستانت؟ يعني بحال كتلونسي دوك لي كوموند كامله في واحد لا بيريود. لا هو جينيرالمون حنا رانا خدامين على العام كامل. دونك الا قلنا باللي عام كامل غنكونسومي فيه 7700 كيلو والعام كامل غادي ندير 4 ديال لي كوموند. يعني الا قلت لك اودي خصك تلونسي باغ بيريود كونستانت يعني البيريود كيكونوا متتابعين. يعني على كل تقريبا شحال من شهر غادي نلونسيو لا كوموند. ابو تخيل شهر على جوج على 9 ماشي على 3. هذا هو العام. شحال فيه من سيمستر؟ 2 ديال لي سيمستر. شحال فيه من تريمستر؟ 4 ديال التريمستر. حنا قلنا غادي نديرو 4 ديال لي كوموند ياك. دونك كل 3 شهور غادي نلونسيو لا كوموند. كل 3 شهور غنلونسيو لا كوموند. هذه اللي كتسمى بيريود كونستانت. كل 3 شهور غنلونسيو لا كوموند. الناس ما تصدقناش حنا خصنا نلونسيو لا كوموند وصافي. ما كاين. لا دابا حنا اش غادي نديرو؟ ديك غنلونسيو لا كوموند عرفتي دابا اش غادي نديرو؟ شوف يعني سوا اش غادي نديرو دابا. انت دابا تبعي معايا. الا بغينا دابا نلونسيو في الكوموند الاولى حنا قلنا كل 3 شهور خصنا نلونسيو لا كوموند. دونك اش خصك دير قبل ما تلونسي لا كوموند؟ غادي تلونسي داكشي اللي غيخصك في ديك 3 شهور كامله. غتولي كتبدل ديك الساعه لا كونتيتي.
غنشوفوها دابا انايا. هاي دونك غادي نجيو قلنا supposons que la société a choisi cette hypothèse، وقلنا باللي غادي تولي كدير dans ce cas la période de réapprovisionnement doit être fixée 12 شهر مقسوم على 4 لي كوموند، يعني كل 3 شهور غتلونسي لا كوموند. شحال غادي تجيب ديال السلعه الله اعلم، داكشي اللي غيخصك. نبداو هانتوما لا ميم شوز عاوتاني بحال داك الطابلو ديال قبيله. لا كونسوماسيون غتحط 500 800 900. لا كونسوماسيون ما عندناش فيها مشكل ياك. ستوك انيسيال هذا عطاه ليا البروف، هو باش غادي نبدا. دونك قلنا بسم الله 2600 كيلو ستوك انيسيال. لونتربريز فا كونسومي 500 كيلوغرام في جونفي. شحال غتبقى لينا؟ 2100 كيلو، ما عندناش مشكل. غنكونسوميو الشهر الجاي 2100 ناقص 500 غتبقى ليا 1600، ما عنديش مشكل. 1600 قضيه هي غرض. دونك 1600 ناقص 800 على 800. ولكن شنو كتلاحظوا هنايا؟ بما انه انا غادي نخدم باغ تريمستر، يعني شنو خصني ندير؟ غادي نجي وغادي نشوف راسي فوقاش غادي نتحنسر. الا يلاه قلت بسم الله جونفي ما عنديش فيه مشكل، فيفري ما عنديش فيه مشكل، مارس ما عنديش فيه مشكل، ولكن افريل عندي فيه مشكل. علاش؟ حيت قلنا جونفي وفيفري ومارس عندي لا كونسوماسيون ديالو، ولكن فيفري غادي نطيح في لا روبتور. علاش؟ لان 800 كيلو اللي كاين عندي هنايا يلا غادي تكونسومي ليا بحال ليكزومبل ديال قبيله، يلا تكونسومي ليا الشهر الجاي. دونك هذا هو جونفي، هذا هو فيفري، مارس، افريل. دونك انا هنا غنطيح في لا روبتور. دونك الا غادي نطيح في لا روبتور في شهر 4 غادي نرجع بشهر ديال السيكوريتي وشحال وشهرين ديال ليفريزون. يعني جينيرالمون انا عارف باللي غادي نلونسي لا كوموند في 31 في شهر 1 باش دوز، يعني لا فين شهر 1 باش لا البدايه شهر 2، يعني باش دوز شهر 2 كامل ودوز شهر 3 كامل وتحط عندي السلعه ودوز شهر ديال السيكوريتي. ولكن هنا لا كيسيون اللي غادي تطرح هو شحال غادي نكوموندي، شحال ديال السلعه غادي توصلني، شحال هي لا كونتيتي كوموندي ا فوتر افي، شحال ديال السلعه غادي نجيب. حيتاش قبل كان عندي الحل، قبل كنا كنقولوا باللي كل كوموند راه كنعيط على 1925 هاهي، ولكن دابا لا. شكون اللي قال لنا الحل؟ دابا غادي نشوف شحال غادي خصني في هذيك 3 موا كامله وغادي نلونسي لا كوموند. الله يرحم لك الوالدين. غادي نحسب شحال غيخصني. وي يعني دابا بما انه انا كل 3 شهور كنلونسي لا كوموند، انا عارف باللي شاك 3 موا غادي نلونسي لا كوموند. دونك انا غادي نتحنسر لا فان شربه لا فان شربه عندي باش نقضي. يعني شنو هو الحل؟ الحل هو نشوف شحال غيخصني في شهر 5 وشهر 6 وشهر 7. هادو هما 3 شهور الجايين. يعني ديما شنو كندير؟ كنصوفي 3 موا الجايه. دونك غادي نجي دابا لهنايا. ها نتوما كما كتلاحظوا شهر جونفي قضينا غرض، فيفري قضينا غرض، مارس قضينا غرض، حتى افريل غادي فيه غرض. علاش؟ لان لا كونتيتي ديال مارس راه غتخدم ليا افريل، ما عندناش مشكل. دونك شهر 5 شحال عندي؟ 900 كيلو زائد 800 كيلو زائد 500 كيلو. جمعوا دابا ديروا على حسيبه، خذوا 900 زائد 800 زائد 500 شحال غتجيب لك؟ 200. نعم 2200. 2200. 2200. 2200. دونك 2200 هي لا كوموند اللي غادي نلونسي. يعني دابا انا شهر جونفي قاضي غرض عندي باش نديباني، فيفري عندي باش نديباني، مارس عندي باش نديباني، حتى افريل عندي باش نقضي. ولكن بما انني في افريل غادي نتحنسر، دونك خصني نلونسي لا كوموند ب3 شهور قبل، فيها شهرين ديال ليفريزون على شهر ديال السيكوريتي. دونك انا عارف راسي فوقاش غادي نلونسي لا كوموند، ولكن ما عارف شحال غادي نجيب.
دونك شحال غادي نجيب اللي غادي يكفيني 3 شهور الجايه. 3 شهور الجايه هو ماي وجوان وجويي، 900 800 500 هي 2200. ها هي دونك 2200 فوقاش غادي توصل لك؟ غتوصل لك في مارس. علاش؟ لان الا لونسيتي لا كوموند في البدايه ديال فيفري غيدوز شهر جوج كامل، غيدوز مارس كامل، السلعه غتحط لك في مارس. ها هي شتيها 2200. دونك فوالا ما عندناش مشكل. 800 اللي كانت شايطه ليا في مارس على السلعه يلاه وصلت 2200 كيلو، بحال عطاتني 3000 كيلو. 3000 كيلو عاوتاني غادي نبدا الشهر الجاي 3000 غنكونسومي 800 ياك، غتبقى لي 2200. 2200 غاديه غرض الماي. علاش؟ لان انا هاد 2200 اللي جبت راه هي اللي غادي نكونسومي بماي وجوان وجويي. دونك 2200 غنكونسومي الشهر الجاي غتبقى 1300 ما عنديش مشكل. 1300 غنكونسومي الشهر الجاي تبقى لي 500. 500 غنكونسومي الشهر الجاي فوقاش غادي نطيح عاوتاني في لومبان. وي تسمعوني؟ فوقاش عاوتاني غادي نطيح في لومبان. خصني عاوتاني وي خصني عاوتاني السلعه فوقاش خصها تكون واجده. خصها تحط عندي السلعه في اللافان ديال جوان. خصها توصلني السلعه جوان. وي لان دابا انا شوفوا دابا انا 500 ديال جوان 500 ديال جوان قاضيه ليا غرض في جوي. ما عندي باش نديباني في شهر 7. ولكن شنو خصني دابا؟ خصني الحساب ديال اش؟ ديال شهر 8 وخصني الحساب ديال شهر 9 وسبتمبر اكتوبر وخصني الحساب ديال شهر 10. هادو راه ما عنديش باش نديباني. دونك هنا الا جينا نشوفوا 500 كيلو اللي عندي في جوان غادي ليا غرض في جوي، ولكن غيخوى ليا ستوك. دونك فيقاش غادي يخوى ليا ستوك؟ هنا كيفاش غادي يخوى ستوك؟ هنا غادي يكون بوان زيرو. ديما سيروا لا غيبتيو. دونك بما ان هنا غيخوى ليا ستوك، رجع اسيدي شهر ديال السيكوريتي ورجع شهرين ديال الليفريزون. دونك فوقاش خصك تلونسي لا كوموند؟ اما اللافان ديال شهر 4 ولا البدايه ديال شهر 5. ها هي اللافان ديال شهر 4. دونك الا لونسيناها في اللافان ديال شهر 4 اللي هو البدايه شهر 5 عندنا شهرين السلعه فوقاش تحط في اللافان ديال شهر 6. ها هي شتيها. باش الا تحطات في اللافان ديال شهر 6 انا شهر 7 عندي باش نديباني، باش ندوز داك الشهر ديال السيكوريتي وديك السلعه اللي جبت نديباني بها في 8 و9 و10. دونك شحال غادي نجيب عاوتاني ديال الكوموند؟ دابا عرفت فوقاش غادي نلونسي لا كوموند وعرفت فوقاش غتوصلني، ولكن لا كيسير اللي كيطرح شحال غادي نجيب؟ 1900. ها شحال كي غادي نديرو نحسبوها؟ 1900 كي غادي نديرو نحسبوها؟ غنديرو 100 زائد 1000 زائد 800 اكزاكتومون. غنشوف داكشي اللي غيخصني شهر 8 800 وشهر 9 وشهر 10. شهر 10. اما انا شهر 7 عندي كافيني. انا داكشي اللي كاين عندي السلعه بحال دابا انا جوان 500 كيلو غادي ديباني ليا انايا الشهر الجاي. دونك غادي نتحنشر غير في شهر 8 ما عندي والو، شهر 9 وشهر 10. دونك هاد 3 موا غنحسبها عندي 100 كيلو على 1000 على 800. دونك الا جمعتي هاد 3 شهور هادي غتعطيك 1900. ها هي 1900 خصها تكون واجده عندنا ومحطوطه. فوقاش بالضبط خصها تكون وصلت لينا في اللفه ديال شهر 6 باش يدوز شهر ديال السيكوريتي هي جالسه ونبداو شهر 8 و9 و10 كنكونسوميو فيها. هاي دونك 500 اللي شاطت لينا في جوان نزيدوا ليها 1900 اللي غتوصل لينا هي 2400. نبدا عاوتاني جويي 2400 ناقص 500 1900. عاوتاني شي هاد 1900 اللي شايطه لك هنا راه هي باش غديباني في شهر 8 و9 و10 وتبقاو كاينين غادي بنفس الطريقه. دونك نخدموا عاوتاني جوج نكونسومي 1900 مع 100 غتبقى لي 1800. 1800 كافياني في الشهر الجاي. 1800 الا حيدنا منها 1000 غتبقى 800. دونك كتلاحظوا عاوتاني 800 يلا غادي نصوفيو بها اش؟ غنصوفيو بها شهر 10 اكتوبر. فاش غادي نتحنسب 3 ديال اكتوبر. وي دابا سبتمبر غتمشي ليا 800 كيلو غادي نصوفي بها في شهر 10. شهر 10 انا قادي غرض، ولكن شنو خصني دابا؟ السلعه ديالاش خصني كوموندي في سبتمبر الشكل، خصنا في نوفمبر وديسمبر وفي جونفي اخر ديال العام 2009. فوالا هي هادي. دونك هنا انا سبتمبر الا جينا دابا لسبتمبر ها هو سبتمبر غتمشي ليا 800 كيلو. ديك 800 كيلو راه قادر لي غرض انا في اكتوبر. دونك هنا اكتوبر
غادي نتحنسر عاوتاني. ها هو الزيرو. ديما سيرو البوان مور، سيرو فوقاش انت غادي يخوى لك ستوك. 800 كيلو اللي كاينين عندي في سبتمبر غادي نكونسوميها في اكتوبر، اكتوبر غيخوى لي ستوك. دونك هاد البوان زيرو، هنا ما كاينش عندي لا، يعني يخوى لي ستوك. غيخصني باش نديباني 3 شهور الجايه. شنو هي 3 شهور الجايه؟ فيها نوفمبر، فيها شهر 11، وفيها ديسمبر شهر 12، وفيها جونفي ديال العام الجاي. يعني انا غيخوى لي ستوك في اكتوبر، خصني نرجع بشهر ديال السيكوريتي ونرجع بشهرين ديال ليفريزون. يعني فوقاش غادي نلونسي لا كوموند؟ لا فان ديال شهر 7 ولا البدايه ديال شهر 8. دونك غادي نلونسيها في لا فان شهر 7 ولا بدايه شهر 8 على اساس باش يدوز شهر 8 كامل ويدوز شهر 9 كامل وتحط عندي السلعه. فوقاش خصها تحط السلعه؟ السلعه غتحط 30 شهر 9 باش يدوز شهر 10 كله ستوك دو سيكوريتي، ونبدا ديك السلعه اللي جات عندي نكونسوميها في شهر 11 12 1. هنا عاوتاني عرفت لي دات فوقاش غادي نديتيرمينيهم. هنا غيطرح لا كيسيون شحال غنكومونديو. بيان سور غادي نكومونديو داكشي اللي غيخصنا في الشهور الجايين، نوفمبر ديسمبر جونفي. شحال غيخصك في نوفمبر؟ 500. شحال غيخصك في ديسمبر؟ 500. وشحال غيخصك في جونفي راه كنعطيها لك 500. واش شي 500 راه قال لك لا كونسوماسيون ديال العام الجاي. دونك 500 على 500 على 500 هي شحال؟ هي 1500. هي 1500 هي اللي غتوصل لنا دابا. 1500 فيها 500 ديال الشهر الجاي وشهر 12 وشهر 1. نقدروا دابا نديروا بحال هكا شهر 1. دونك 500 وانا تبقى غادي دابا بحال هكا عاوتاني. دونك 1500 اللي غادي توصل لنا ديال السلعه زائد 800 اللي كانت عندي في الستوك. 800 زائد 1500 هي 2300. 2300 غنبدا في شهر 3 غنكونسومي 800 كيلو غتبقى 1500. غادي نكونسومي في شهر 11 500 غتبقى 1000. غنكونسومي 1000 غنكونسومي 500 في الشهر الجاي غتبقى ليا عاوتاني 500. شنو كتلاحظوا عاوتاني؟ 500 غادي نكونسوميها فاش؟ في فيفري. فاش غنتحنسر عاوتاني؟ واش من شهور عاوتاني غيخصوني؟ لا فان ديال جونفي. دابا انتوما دابا عاوتاني كما كتلاحظوا هنا ديسمبر فيفري مارس افريل. افريل. دابا عاوتاني 500 ديال ديسمبر اللي شاطاي ليا راه غادي نصوبي بها في الشهر الجاي، غادي نقضي غرض. ولكن المشكل اللي كاين عندي هو الشهور اللي تابعين هاد جونفي. عندي شهر 2 و3 و4 غنتحنسر فيهم. دونك لا ميم شوز عاوتاني. شحال غيخصك انت في الشهور الجايين؟ 500 800 800 800 زائد 800 هي شحال؟ 600 زيد ليها 500 هي 2100. دونك 2100 هي اللي غنكومونديوها. هي شتيها عرفتي علاش هاد 2100؟ هاد 2100 هي اللي غادي نديبانيو بها في شهر 2 و3 و4. وهاد 2100 عاوتاني فوقاش غادي نلونسيوها؟ غديروا نفس الطريقه عاوتاني يعني بيان. غتلقاو ريسكم غتلونسيوها في شهر 10 على اساس باش انها توصل في شهر 12 وتبقى جالسه شهر 1 ستوك دو سيكوريتي كامل، ونبداو ديك الساعه كنكونسوميوها في 2 3 4. دونك كما كتلاحظوا شحال من كوموند درنا؟ 4 ديال لي كوموند، وحده في شهر 1 والاخرى في شهر 4 والاخرى في شهر 7 والاخرى في شهر 10. وغادي نجيو ريزوميوهم هنايا. ها هما لي كوموند. وحده لونسيناها في جونفي شحال جبنا؟ كنا جبنا 2200. الاخرى لونسيناها في افريل شحال جبنا؟ 1900. ها هي 1900. الاخرى لونسيناها في جوي شحال جبنا؟ 1500. الاخرى لونسيناها في اكتوبر ها هو اكتوبر شحال جبنا؟ 2100. 2100 هاي. والليفريزون هاد 2200 اللي صيفط اللي لونسيتي انت في جونفي راه غتوصلك في مارس. ها هي مارس الليفريزون هذا. والاخرى اللي لونسيتي في افريل غتوصلك في جوان. والاخرى اللي لونسيتي في جويي هذه لونسيتي في جويي غتوصل لينا في سبتمبر. ها هو سبتمبر. والاخرى اللي لونسينا في اكتوبر غتوصل لينا في ديسمبر. ها هو ديسمبر. ولا كونسوماسيون هنايا راه غنحطهم. وستوك فينال راه اللي كاين عندي غنعاود نحطهم 2100 1600. دونك شنو كتلاحظوا دابا؟ هادو شنو كيتسموا؟ هادو كوموند ولا كونتيتي ماشي كونستانت. كل كوموند ولا شنو عيط؟ بحال دابا هاد الكوموند هادي شحال عيطت على 2200، وهاد الكوموند جبت 1900، وهاد الكوموند جبت 1500، وهاد الكوموند جبت 2100. هادي كونتيتي ماشي كونستانت، ني با كونستانت فاريابل، ولكن البيريود هي اللي كونستانت. علاش؟ لان كل 3 شهور كنلونسي لا كوموند شفتوها من شهر 1 حتى شهر 4، ومن شهر 4 حتى شهر 7، ومن شهر 7 حتى شهر 10. كل 3 شهور 3 موا 3 موا 3 موا.
Est-ce que vous avez compris? Oui. C'est bon. دونك هذه دابا تسالنا تقريبا راه تقريبا سالينا الشابيتر الثالثه ديال البروف اللي هي جيستيون دابروفيزيونمون. اشنو دابا خصني نخدم معكم غير واحد ليكزامان ديال البروف. هو كيدير لكم واحد اللعيبه ديال لو 15 الشهر. هذيك ما بغيتش نكلفكم بها دابا حتى نخدم معكم في ليكزامان ونوريكم شنو كتعني. هذيك هي اللي كتحط بزاف في ليكزامان باش لا بليبار ما كيكونش عارفها. سي بون دونك نتمنى تكونوا فهمتوا. غير عاودوا تفرجوا في هذا الفيديو باش تفهموه مزيان، ولا كان عندكم شي كيسيون ولا شي حاجه عاودوا سولوني. دونك لا سيونس الجايه ان شاء الله اللي غادي اونكادري غادي نصح لكم فيها ليكزامان بهذه الطريقه هذه. كيجي البروف دابا كيبقى يسولك عرفتي اش كيقول لك في ليكزامان؟ كيقول لك فوقاش غادي نلونسي لا كوموند دات كوموند. محمد وي نعم سيام لونسينا ديك ليكزامان باش نخدمو حنا قبل. نوا هي نصيفطوا لكم. انا دابا راه كنقول راه كاين هما دابا راني جيت طويل للدار هنا، راه داكشي كاع ما جبتوش معاهم. يعني نتوما الا عندكم لي زيكزامان بارطاجيوهم في الجروب، وانا غنوريكم داك فهمتي كيما كنخدم معكم من السهل حتى الصعب. بداو بعدا راه ساهل، بداو بعدا بحال دابا هذا علاش اختاريتو لكم حيت هذا ساهل وغتفهموا به. نعطيكم واحد اخر بقاو غاديين ايطاب بار ايطاب. انا اللي كاين عندي راه كنبارطاجي معكم، وكما قلت يا سيام دو بريفيرونس تخدموا نتوما الاولين عاد ديك الساعه نكوريجي لكم انايا. ان شاء الله. يلا تهلاو وبسلامه، على بروشين ان شاء الله. يلا بون ابيتي، بون سواري، بون مارياج، بون فواياج. ان شاء الله.